اهلا وسهلا ومرحبا، يمسيكم بالخير والعافية. يظن يا ذي لمن لمن بيت خوك سهلة عزيز، روح لبويك تلقى ذاك يتفرج عليك بالله. سلم يا عزيز. صح. بدينا لكم في الحياة الخشان، ذاك نبداو لكم في الرزايم الخشان، بدينا نجيب لكم ال matériel تاع اللي دخل دراهم. جبنا لكم هذه الرزامه هذه. افتح لي، يتفتحوا البيبان، يتفتحوا تاع ها موتور باطا كلش خدام. يا خير سي هذا على عيب يا اصبر اصبر نواسي بها. راح ينور فيه. يا ما ندورش. كاين هذا عطاو له 145 مليون، 145 مليون تخدم به ب 200,000 في الساعة. احسب عندك تخدم 8 سوايع في النهار، عندك 2 ملايين للنهار، تجيب في العام تجيبو تخلصو في العام ان شاء الله بربي. لا حبك تخدم به عام برك تخلصو وتخلص زوج منو، لا حبك ربي. هذا عطاولو 140، عطاكم 140، 145 قالكم عطاو لي 145 مليون. هاي موتور واش فيه هذا؟ اروح له بركينز موتور والباطا ما يخلط والو، carte grise. ايه قال لك نوض وروح خدم. فيه ايه قال لكم سومه قديمة هذه، ايه والجديد من عند الشريك. بدل بكروسه ولا نبيع سوارده؟ نبدل نبيع ما كاينش مشكل. هاي قال لكم نبدل نبيع كلش. هاي انا عندي على بالك عندي دامبير خويا اللون كيما هذا. عندي لا انا عندي دامبير. المهم كاين هذا راه عندنا في عين وسارة لا يعول ولا يجي. المهم الرزايم الخشان كيما هذو راهم كاينين، ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم الرزايم الخشان كيما هذو راهم عندنا، اللي يعول مرحبا به، ربي يحفظكم ان شاء الله. كاش حاجة ولا اتصلوا بالحصه، راه عندنا تاع الخدمة هذو، كاين تاع التاوع وكاين هذه. المهم هذه اللي تفرح بها نسيبك، تقاري عاد نسيبك بوحده كيما هذه. المهم راها في ال CV طالعه ان شاء الله، ولا كيفاه؟ نسيبك تدير وحده كيما هذه خلاص. ربي يحفظ الله، هذه اللي تفرح فيها نسيبك، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.